إيه بسم الله الرحمن الرحيم. نيجي هلا على اخر قبل الاخير حتى اللي هو الهارت ساوندز. موضوع الهارت ساوند احنا باعتبار شارحينه عشان بصراحة بالكارديك سايكل. هارت ساوند بكل بساطة بدنا نفرقها عن الميرمرز. الهارت ساوند اللي هو S1 S2 S3 S4، يعني من S1 ل S4 هدول بنسميهم هارت ساوند. اي اشي عدا ذلك حيكون اسمه ميرمر. حلو، هاي فرقنا، عرفنا شو يعني هارت ساوند وشو يعني ميرمرز. الهارت ساوند بينتج اللي هو S1 S2 بس. S1 و S2 بينتجوا عن تسكير الصمام. احنا لما نيجي نعطي مثال الباب، لما نيجي نفتح الباب مش راح يطلع صوت، بس لما نصفق الباب راح يطلع صوت. نفس الفكرة بالفالفز، لما نفتح الفالف مش راح يطلع صوت، بينما لما يسكر الفالف راح يطلع صوت. تسكيرة الفالف AV فالف راح يعطي الصوت الأول. احنا أخذنا الكارديك سايكل وعرفنا الإيفنت، فأول ما بيسكر حيسكر AV، فلما يسكر AV راح يسوي الصوت الأول اللي هو مين AV؟ اللي هو الميترال والترايكاسبيد. بينما السكند هارت ساوند راح مين يسببه؟ السيميليونر فالفز اللي هم الايورتيك والبالمونري، طبعا بالتسكير. نيجي هلا على الشرح اللي هي حكى لك اياه. هيو الهارت ساوند بينتج عن طريق كلوجر اوف ذا هارت فالف. هذا فقط محصور على مين؟ S1 و S2. لما تيجي تحكي لي S3 و S4 ما تحكيليش كلوجر اوف ذا فالف، بس هذه محصوره وين؟ على S1 S2. اوكي، طيب وين بنقدر نيجي نسمع الأصوات؟ أول إشي إحنا بنعرف وين أماكن الفالفز اللي هو هنا بهدول الأربع أماكن، بينما النقاط الدائرة مش البيضاويات، الدوائر، هدول وين بنقدر نسمع الصوت بشكل إنه يكون أكثر إشي مثلا بالنقطة الحمراء هون أكثر إشي الأيورتيك، بالإضافة إنه في بالمونري في ترايكاسبيد في مايترال، بينما مينلي الأيورتيك. بالبالمونري نفس الاشي، حنسمع مين للبالمونري بس حنضيف عليهم الثلاثة الباقيين بس بحدة صوت أقل. هنا مين لترايكاست هون بس حنسمع الباقيين معاه. هون المايترال وحنسمع الباقيين معاه. شو اللي بدي أوصله؟ إنه إحنا حنسمع الأصوات الأربعة مع بعض، بس لكن الاريا اللي إحنا بنحط السماعة عليها حنسمع صوت معين. إحنا بيكون في بالنا بدنا نسمع مثلا هون الأيورتيك، فاحنا بنحط مخنا بحيث انه بس نسمع هاد والباقي نهمله، وهكذا على الاريا الباقيه. طيب وين بيجي كل اريا؟ نيجي على الرسمه هاي. على السكند انتركوستال سبيس هنلاقي على الجهه اليمين الايورتا. ننتبه، الايورتا بيطلع من الليفت فنتريكل، بس هنسمع صوته في الرايت سكند انتركوستال سبيس. بينما البالمونري كمان على السكند بس على الليفت سايد. ترايكاسبيد على الجهة اليسار على الفورث انتركوستال سبيس. والمايترال محل الابيكس. حكينا الابيكس بالمحاضرة الأولى وين؟ على الفيفث انتركوستال سبيس ميدي كلافيكولار لاين. الكلافيكل على نصها ننزل خط هنلاقي ميدي كلافيكولار لاين على الفيفث انتركوستال. هنا المايترال هو الابيكس. خلصنا منهم؟ خلصنا. هاي الكارديك سايكل شرحناها وعرفنا انه اول اشي بيجي في عنا ايورتيك atrial systole isovolumetric contraction ejection، سواء كان rapid أو slow isovolumetric relaxation rapid filling slow filling atrial systole للدورة اللي بعدها وهكذا. عنا لما يسكر الفالف، وحكينا بيسكر الفالف متى؟ على isovolumetric، فالصوت الأول هيطلع على isovolumetric contraction. يعني احنا شارحينه بالصراحة بالكارديك سايكل بس، اللهم هون تنبيه. بينما الصوت الثاني راح يطلع وين؟ في الايزوفوليومتريك ريلاكسيشن، عشان حيسكر الايورتيك فالف او البالمونري فالف. الصوت الثالث بيجي بعد السكند هارت ساوند، بعد الثاني حيطلع الثالث. طب شو سببه الثالث؟ بكل بساطة الثالث سببه انه الدم لما ينزل من الاتريوم للفنتريكل
راح ينزل اول شيء سريع، صح؟ لما ينزل سريع راح يخبط بالجدار تبع الفنتريكل ويطلع صوت، فراح يطلع ثيرد هارت ساوند وين؟ بالرابيد فيلينج. هاي الرسم بنهاية الرابيد فيلينج هي حاطينه، هاي الثيرد هارت ساوند. طب الفورث هارت ساوند بيجي قبل الاول. طب شو في اشي قبل الايزوفوليومتريك كونتراكشن؟ حكينا بس مرحلة واحدة او ايفنت واحد اللي هو اتريال سيستول. فلما ينقبض الاتريوم راح يطلع صوت اللي هو فورث هارت ساوند. طيب نيجي نحكي، هل الاصوات طبيعية بتيجي فيسيولوجيكال ولا باثولوجيكال؟ الإجابة إنه first heart sound second heart sound لازم فيسيولوجيكال يكون لوب دوب، ما يكونش في اختلافات فيهم. طيب الثيرد، والله الثيرد محتارين فيه، في حالات بيكون في فيسيولوجيكال وفي حالات بيكون في باثولوجيكال. شو الحالات الفيسيولوجيكال هارت ساوند ثيرد هارت ساوند؟ 3 حالات: بالتشايلد الصغار يعني اليونج ادلت، بريجننسي، والاثليتكس اللي بيلعبوا رياضة كمية قوة الانقباض حتكون عالية، فراح يطلع third heart sound نتيجة الانقباض والضرب بالwall of the ventricle. بالبريجننسي كمان وباليونج عشان بيكون ثن وسواليف هيك. بالفورث دائما باثولوجيكال. إذا عرفنا first second فيسيو لما يكونوا لوب دوب مش إشي ثاني، third هيك وهيك، الفورث دائما باثولوجيكال. يجي فيهم واحد first heart sound. صار هلا الكلام بصراحة مش عادي، احنا فاهمين شو سببه. هي closure of the AV valve اللي هو tricuspid والميترال. شو وين متى بيحدث؟ بالايزوفوليومتريك، يعني بداية السيستول. especially نكتب ESP اللي هو isovolumetric contraction. شو بيظهر لما نسمعه بالسماعة على صوت اسمه لب. الفريكونسي ملناش فيها، هبل هذا التايمينج والهذا. اوكي، هذا السلايد انا بحكي انه بصراحه كتير غلط، لانه بحكي لك انه في عندنا كومبوننت للاس 1 اللي هو فيرست كومبوننت سكند للفورث. الفيرست اللي هو تيربلنت بلاد فلو، وهذا غلط. تيربلنت بلاد فلو مصطلح بيشير الى ميرمرز. مصطلح ميرمر شو يعني؟ تيربلنت بلاد فلو. فمش منطق احكي انه في عندنا اس 1 اللي هو نورمال هارت ساوند ممكن يكون واحكي تيربلنت بلاد فلو. هو سببه closure of the valve اللي هو السكند كومبوننت وين حطها closure of AV valve. شوفوا الدكتور عليها، عشان انا بصراحة يعني اجيت انه احاول اني ادخلها بحيث انها تطلع معلومة صحيحة، بس ما لقيت مدخل لها. فهو first heart sound سببه AV valve، وحتى الدكتورة كتبها بالسلايد الاول due to closure of AV valve. بعرفش هندي يحط. حكينا انه SA1 AV valve، فحيكون في عندنا mitral component. وين بنسمعه اكثر اشي؟ حكيناها بالapical part اللي هي fifth intercostal space بالmid clavicular line. طيب في عندنا الصوت الثاني اللي هو tricuspid، وين بنسمعه اكثر اشي؟ best heard بالfourth intercostal space على الجهة اليسار للستيرنم. نيجي على السكند هارت ساوند، شو سببه؟ اللي هو تسكير السيميليونر فالف. حلو، وين بيجي؟ اللي هو at وين؟ at the end of ventricular systole. بداية الدايستول هتكون second heart sound اللي هي especially وين؟ أي مرحلة؟ isovolumetric contraction أو اللي سميناها early systole. diastole. في عنا two component بدام احنا بنحكي عن semilunar valve. في عنا pulmonary component. طب وين نسمعه؟ على الجهة اليسار للسكند intercostal space، بينما الايورتيك على الجهة اليمين. حكيناها قبل شوي. كيف الصوت تبع السكند هارت ساوند حيكون دب، فحيكون لب دب لب دب. بدنا نفرقه عن الفيرست. بيكون هاد شارب، يعني هيك لب دب، يعني انه فترته كثير قصيرة فبيكون شارب حاد، ولاود عالي اعلى من اللب. اوكي، في عنا اشي اسمه physiological splitting. شو يعني؟ يعني انه السكند هارت ساوند ينقسم انه يطلع صوتين بدل صوت. فكيف بيصير الصوت مش لب دب، بصير لب دي دب. يعني كلمة دب تتكرر مرتين، بس عشان دخلوا ببعض
فبتصير دي من الاولى ودب تبعت الثانيه، بتصير لوب دي دب. طيب الاس 2 حنقسمه بما انه صار سبليتنج يعني انفصال ل A2 و P2. طيب متى او شو الحالات اللي بيكون فيها طبيعيا سبليتنج؟ بيكون في عندنا سبليتنج في عمليه الانسبيريشن، لما ياخذ المريض شهيق واحنا ونكون حاطين السماعه على الايورتيك او البالمونري اريا، راح نسمع سبليتنج، فراح نلاقي لوب دي دب. حلو. طيب هل هذا ممكن يكون باثولوجيكال؟ لو زادت المسافه تكون لوب ديب دب، هيك بتصير، هذا بصير في عندنا وايدنينج بالاريا، يعني لو الانفصال وفي مسافه بينهم، هنا بيكون في عندنا بالمونري ستينوسيس مثلا، زي ما هي حاطه لنا اياها في المثال، بالمونري اللي هو بالمونري فالف ستينوسيس. اوكي، نيجي على الثيرد هارت ساوند اللي هو حكينا اما فيسيولوجيكال او باثولوجيكال. شو سببه؟ انه الاتريوم بدفع الدم للفنتريكل ديورينج رابيد فيلينج فيز، وعرفنا شو يعني رابيد فيلينج فيز، اللي هو الميد سيستوليك ايفنت، اللي هو جاي في النص، السيستول بس بالنص، مش الايرلي ولا الليت. الفورث هارت ساوند، هاي الثيرد هارت ساوند، النقطة الأخيرة مش الفورث، الثيرد، ممكن يكون نورمالي بالتشيلدرن وباليونج ادلت، حكينا ضفنا عليهم بريجنانسي، ضفنا عليهم اثليتكس. بينما للفورث هارت ساوند راح يكون سببه شو؟ اول شيء هو قبل الفيرست هاي just before S1، قبل الاس 1. شو سببه؟ الاتريال كونتراكشن، اتريال سيستول بيؤدي الى S4، لهيك بنسميه اسم ثاني اتريال ساوند، لانه هو الصوت الوحيد اللي بيطلع وين؟ من بسبب الاتريوم يعني. هذا ملخص للي حكيناه. نيجي على الكومبلاينس. موضوع الكومبلاينس بكل بساطة، شو يعني كومبلاينس؟ يعني طواعية، يعني قديش تمطايت الفنتريكل استجابة لتغير البريشر. شو القانون تبع الكومبلاينس؟ الكومبلاينس يساوي فوليوم على بريشر، يعني كم زاد او نقص الفوليوم لما زدنا او نقصنا البريشر 1 ملم ميركوري. هذا مش شو بنسميه كومبلاينس. نعطي امثله عشان نثبت المعلومه ونكون فاهمينها. اخذنا هارت فيلير، مريض هارت فيلير، حكينا احد اسباب الهارت فيلير انه يزيد الساركومير طولها عن 2.5، مثلا وصلت 2.9. لما يوصل 2.9 راح يصير في عندنا تمطاي في الساركومير، يعني بتصير طويله، فبالتالي عضله القلب ككل راح يصير فيها تمطاي. فالكومبلاينس يعني الفوليوم اللي بوسع داخل القلب راح يصير اعلى، فلما يزيد الفوليوم حسب القانون اللي حكيناه الكومبلاينس شو بصير فيها؟ بدها تزيد. فهمناها؟ طيب نيجي هلا، هذيك كان فاصل اعلان الكومبلاينس، نيجي هسه نكمل الهارت ساوند. نيجي هلا على الفنتريكل سيستول، حكينا 3 ايفنتس. اول ايفنت الايزو فوليومتريك كونتراكشن، رابيد ايجكشن، سلو ايجكشن، كل هدول بيتموا بفتره زمنيه مقدارها 0.3 سكند. بينما الدايستول فنتريكولار دايستول بتاخذ فتره 0.5، فلما نجمعهم كل كاردياك سايكل بتاخذ 0.8، وهذا منطقي. لما نيجي نحكي انه 70 نبضه في الدقيقه او 75 وفي عندنا 60 ثانيه بالدقيقه الواحده، فلما نقسم 70 على 60 راح يطلع تقريبا 0.8، اللي هو كل كاردياك سايكل واحده بدها 0.8 سكند. حلو، اخذنا هدول الايفنت الثلاثه اللي في السيستول. بالدايستول في عندنا كمان 4 ايفنتس اللي هم شو؟ ايزو فوليومتريك ريلاكسيشن، بعدين رابيد فيلينج، سلو فيلينج، وبعديها اتريال سيستول. اتريال سيستول بس الفنتريكل شو ماله؟ ريلاكسيشن يعني دايستول. وبس شو اللي بيهمنا بهذا؟ لما نزيد سرعه لما يصير سيمباثيك ستيميوليشن شو بيصير بالهارت ريت؟ بده يزيد. بده يأثر على الدايستول ولا على السيستول؟ هو حيأثر على كليهما، بس مين أكثر؟ حيأثر على الدايستول. كيف؟ نعطيها بالأرقام. لما نيجي نحكي إنه الكاردياك ريت أو الهارت ريت زاد 3 أضعاف،
فشو راح يصير بكمية السيستول أو الفترة الزمنية للسيستول؟ راح تصير تنقص 3 أضعاف، فراح يصير 0.1. فبعبارة أخرى هي نقصت عن الطبيعي 0.2، صح؟ كانت 0.3، لما زدنا سرعة القلب، نبض القلب، خليناها 3 أضعاف، نقصت 0.2. حلو، هاي خلصنا من السيستول. بالنسبة للديستول، لما ال 0.5 نقسمها على 3 عشان انه زاد الهارت ريت 3 أضعاف، فراح يصير عندنا قديش تقريبا؟ 0.15. 0.15 قديش يعني نقصت؟ نقصت تقريبا 0.35. نقص الديستول 0.35، بالمقابل نقص السيستول 0.2. فمين أكثر نقصانه؟ الديستول. فلهيك بنحكي إنه الهارت ريت أو الكارديك أوتبوت، زيادة الهارت ريت بيأثر على الديستول أكثر من تأثيره على السيستول. فهمناها؟ اوكي، خلصنا من الهارت ساوند. نيجي على الموضوع الثاني اللي هو حكينا عنه، ميرمرز. الميرمرز عبارة عن turbulent blood flow. شو يعني turbulent؟ يعني عشوائي، يعني انه ما بيمشي الدم بخط واحد، بيمشي انه داخل في بعضه. هذا الدخول ببعضه بيطلع صوت، فبنسميه ميرمرز. حلو؟ سبب الميرمرز سببين، هنقسمهم اما ستينوسيس اما ريجرجيتيشن او ريجيرج. اوكي، نيجي على واحدة منهم. ناخذ انه احنا بنحكي عن فالف، صحيح، اما يكون الفالف ضيق او انه ريجيرج. شو يعني ريجيرج؟ ارتجاع، انه بيرجع الدم لورا، مش ون واي. نبدا في كل واحدة ايفنتس. لو كنا نحكي عن ستينوتيك ميرمرز، شو يعني ستينوتيك؟ يعني انه الصمام ما فتح كويس. شو يعني ما فتح كويس؟ كأننا بنحكي انه لازم يكون الصمام مفتوح عشان يصير عندنا عملية ستينوسيس. حلو. ريجيرج لازم يكون الصمام فيها مسكر على الآخر، فلو ما سكر على الآخر راح يصير يسرب. فهذا التسريب لازم يكون في حالة إنه الصمام يكون مسكر. نعيدها. ستينوسيس يعني الصمام مفتوح بس ما فتحش كويس، يعني opening للفالف. بينما الريجيرج أو الانكومبتنس راح يكون الصمام مسكر بس ما سكرش كويس، فراح يصير يكون abnormality في تسكير الفالف. هاي قسمناهم. ليش انا قسمتهم هيك؟ عشان لما نيجي نحكي هل المرمر مثلا aortic stenosis حدث لما يكون الفنتريكل منقبض ولا منبسط؟ طيب كان الفالف مفتوح ولا مسكر؟ نكون فاهمينها. لما نيجي نحكي على المثال اللي انا حكيته aortic stenosis، شو بيكون الفالف تبع الايورتا؟ لازم يكون مفتوح. طيب شو لازم يكون صمام المايترال؟ لازم يكون مسكر. فهمناها؟ طيب وين بيصير لما يكون الفنتريكل منقبض ولا منبسط؟ نيجي نحلل انه الاتريال الاي في فالف مسكر والايورتيك مفتوح. شو هاي الحالة؟ لازم انه يطلع الدم من الفنتريكل للايورتا، مش صح؟ الدم بيطلع من الفنتريكل للايورتا بأنهي حالة؟ في حالة الايجكشن، اما رابيد او سلو. فراح يكون ايجكشن شو يعني؟ كونتراكشن، يعني سيستوليك. فهمناها؟ ونطبق على الباقي. aortic stenosis راح يكون during systole لما يكون الايورتيك فالف not open sufficiently، بشكل كبير مناسب. نيجي على الميترال ريجيرج، لازم يكون الميترال فالف مسكر والايورتا مفتوح. طيب هاي الحالة متى بتصير؟ انه الايورتا مسكر والاي في فالف مفتوح؟ لما يكون عندنا انه الدم بينتقل من الاتريوم للفنتريكل. طب متى بينتقل من الاتريوم للفنتريكل؟ بالفيلنج او اتريال سيستول. طيب شو بيكون المايترال ريجيرج؟ لازم يكون مسكر، سوري عجقنا الدنيا. مايترال ريجيرج لازم يكون الصمام مسكر الاي في فالف ومفتوح الايورتا. متى بيكون هذه الحالة موجودة؟ انه الدم بينتقل من الفنتريكل للايورتا، فانه انتقاله يعني ايجكشن،
يعني إما رابيد إيجكشن أو سلو إيجكشن يعني سيستولي، وعكس ذلك بالأيورتيك ريجيرج وبالمايترال ستينوسيس. أهم شيء نعرف إنه الريجيرج لازم ما يكون مسكر كويس، والستينوسيس ما يكون فاتح كويس. وبنقدر نربطهم بالسايكل، لهيك حكينا السايكل كثير مهمة. وأتوقع إنه هذا آخر سلايد لإلها، وهيك خلصنا من الهارت ساوندز، وإن شاء الله تكونوا مستفيدين فيها. وأي سؤال نفس الإشي، و thank you.